حلقة ناسبة بكندا. كنشكر الجميع من أي بلد. هاد الحلقة غادي نعطيكم واحد المعلومة، وهي كتدخل في اختصاص نورمالمون معلومة مجانية وبطريقة مجانية. هادشي اللي كيعملو المكاتب، يعني أي مكتب، مكتب محاماة ولا غيرهم، ناس مختصين في هاد الأمور ديال الهجرة، الأمور القانونية. كيديروا لك أوتو إيفالياسيون، تقييم. كنشرح حتى في حلقات، وغادي نعطيكم هذه بالنسبة لكيبيك، الناس المهتمة بكيبيك، وخاصة أن كيبيك كيف ركزت حاليا كتعرف واحد استقطاب كبير ديال اليد العامله، وعندها نقص كبير سيرتو في خاصه في قطاع الصحه وقطاع النقل، قطاع الخدمات، قطاع المواصلات، كلشي غادي نركزوا عليها شويه لان كلشي على كيبك حاليا. سوق الشغل خصكم تستغلوا هاد لافاك، هاد الموجه ديال استقطاب العمال. هي طريقة قانونية، دائما مبدأ مجانية حكومية، وهادشي اللي كيعمل لك أي مكتب، وغالبا ماشي أي مكتب، المكاتب الموثوقة، الناس اللي عندهم دراية بالميدان، ماشي حيت راه مكتب كيعرف كلشي. راه كاينين مكاتب بون بدون تعليق راه كيخرجوا على الناس، كيعطوهم، لا أعمم، ولكن هادشي راه بيبليك. يعني ملي كنقول بيبليك، يعني راه حيت هنا عندنا شي حاجه droit de l'information. الناس اللي عارفه شويه في القانون راه من حقك تعرف المعلومه، كدير طلب وتعرف المعلومه لا شي امور، ماشي بحال شي دول ما يمكنش droit de l'information، الناس لاكسي سور لانفورماسيون. اسمحوا لي، كاين شي وحدين بعض المرات كيقول له اعمل هكا، دير البروفيل، دخل هكا، كيولي عنده ان غوفي. ملي كيولي عندك ان غوفي سي با بون، ماشي حاجه ايجابيه في الدوسي ديالك. اون فوا دو فوا كتقدر تبارا، كتولي انديزيرابل. وي، سباب حيت كيسمي راسو مكتب. علاش؟ ملي كنقولوا لا كومبيتونس راه مهمه، مهمه قبل ما تعملوا شي حاجه. انا نعطيكم هاد المعلومه بطريقه مجانيه، واخا الناس شي وحدين ما كيبغيوش هاد الامور، لان بها باش كاين اللي كيعيش بهاد الامور هادي. دخلوا الموضوع. كيف كتشوفوا، تكلمنا هنا على اريما. اريما باش تعمل اوتو ايفالياسيون غادي نديرو تجربه سريعا. كيف كتشوفوا هنا بوينتاج 0 سور 1300. انا كيقول لك الحاله العائليه، انا غادي نعمل سيليباتير، سينو واحد العملت انا متزوج خصني ندخل المعلومات ديال الزوجه وداك الشيء حتى هي كيعطوها نقاط. او الفيديو غادي طوال، غادي نمشيو كوم كوا راكم سيليباتير يعني عازب غير متزوج. لاج غادي ندير عندي بون 33 عام، ولا شوفوا نتوما كل واحد والعمر. المستوى الدراسي شنو هو؟ ما غاديش نديرو شي حاجه عاليه. عندك باك بلس 2 يعني داك ولا بلس 3 ادميطون. ولا هنا الدومين ديال الفورماسيون شنو نوع؟ اش من واش في ا ولا في بي ولا في سي، ولا نديرو حنا بي ماشي ا، يعني تكونوا في المتوسط. مستوى الدراسي الدبلوم او كان دبلوم اوبتوني au Québec، يعني ما خديتش والو في كيبيك. اسوسي كو زافي اوبتوني au Québec ولا لو بلوزيور اسوسي. نو سمحوا لي، يعني بحال قلتوا ليكيفالون سي سا، يعني المطابقه ديالو شنو هي؟ سيبوزون باك بلس 2 يعني 2 كي بلس. combien de mois d'expérience professionnelle عندكم؟ شحال ديال التجربه عندكم تقريبا؟ السنين اللي دير عامين. كاين professionnel temps plein 30 heures équivalent temps partiel. vous avez acquis au Québec ou زيرو. نتوما ما عندكمش، يعني غادي نديرو انكم راكم ماشي في كيبيك، خارج كيبيك. الناس كيسمعوا الحلقات من داخل كيبيك راه عندكم نقاط اكثر. انك تيتيديون ولا بيرمي ترافاي طومبورير عندكم 10 بوين اكثر من الناس خارج كندا. عندكم لا بريوريتي هو في ليفالياسيون، اوتو ايفالياسيون. Donc là, 30 ans américain équivalent en temps partiel, vous avez acquis dans le reste de Canada. Zéro. شي واحد كيسمع ماشي مقاطعة ألبرتا ولا غيرها وبغى تقدم في ألبرتا، فيه اريما اوتو ايفالياسيون. ها هي لقيتي عندك البوينتاج، قدم كيف شرحت في المقدمة. وي سي سور، هنا فين كنتكلموا على التجربة، حيت كيشوفوا التجربة ديال الأعمال ديالك. سيبوزون 32 12 جو مغابيل بيان، يعني انفيرميير ولا ايد انفيرميير، عندك 36 mois et plus.
واش عندك اوفر دومبلوا نديرو وي جاتك اوفر دومبلوا. اش كان دائما كنقول لكم بداو بالقاعده لا باز، خاصك تلقى اوفر دومبلوا واخا دير لوطو ايفالياسيون دير البروفيل ديالك اريما، ابحث على اوفر دومبلوا. راه سكين تكنيك تري انتيليجونت. علاش عندك البروفيل ديالك سا فاسيليت او زومبلويور سا فاسيليت او غوفرنمون، كلشي كيعرفوك شكون انت ملي كدير البروفيل كتساعد. وبدا تشيرشي قلب على دي زوفر دومبلوا قبل ما تجي لي راون ديال لي زانفيتاسيون. ديروا وي لو تيريتوار دائما قدموا خارج مونريال. عندكم النقاط غتقول لي علاش مونريال؟ بون مونريال مزيانه ميتروبول، ولكن لي ريجيون عندكم بلوس دو بوين بلوس دو شانس باش تهزوا باش تقبلوا. سمعوا النصائح. passer de test en français. Oui, Arima, باش نتفاهموا خصك لو تيست فرونسي اونغلي بدون منازعه. انت شي واحد يسال هل يمكن؟ نو لا يمكن. ممكن ولكن ما يعطوكش دي بوح، غادي تضيع وقتك. هذا رايي باش تفاهموا. ديروا وي لو ريزولتا ماشي راك شي حاجه نورمالمون A2 حنا نديرو سيدي عندك بي 1 ولا لا بي 1 نورمالمون خص تكون عندكم A2 لانكم فرانكوفون. لي زونغلوفون يديروا في لونغلي، يعني غادي نمشيو حنا بديك مينيموم بي راك متوسط، يعني راك فونكسيونيل بهذا المعنى. غنمشيو بي 1 في كلشي. هادي ما تساوش اون اونغلي. الناس اللي زونغلوفون ولا عندكم نتوما متمكنين بيلانغ، عندكم لي دو لونغ، عندكم دي بوين سيرتو في فيدرال عندكم 50 بوين بلوس الا كانت عندك دي كومبيتونس سوليد في التيست لينغويستيك. اي وي غادي ديروا شحال عندكم؟ عندكم 5 نورمالمون كنتو فار يعني بروفيسيونيل افونسي راه خصكم عندك اونتر 8 و 9. نتوما يعني فونكسيونيل ميديوم بغيتو تقولها متوسط نمشيو ب 5.6 écrite entre 4 et 6.5. راك نعطيكم النقاط زعما كراكم مبتدئين. لاج انا عطاتني 875 sur 1300. هادي سي نوتو ايفالياسيون سيميلاسيون راه بها باش كتبنيو. الا لقيتي عندك البوينتاج بحال هكا وفوق ربما كاين ناس يعجبوا اكثر لان عندهم دي كومبيتونس اكثر. راه ماشي كلشي بحال كاين اللي تيست لينغويستيك، كاين اللي عنده ماستر، كاين اللي عنده لا ليسونس. قد ما انا درت عندي باك بليس 2 يعني كمثال باش نكونوا دائما في العموم. من لا بيبار اللي كتقدم هذه راه كتسمى كفاءات وكفاءات يعني متمكنه. خص يكون عندكم دبلومات ونوع الدبلوم ضروري. كتعطيكم 875 يعني تقدر تقدم في اريما. علاش؟ ها لي بروفيسيون كلهم اللي مطلوبين تو سويت وكيهزوا كيعطيو دي زانفيتاسيون بور فينير او كندا او كيبيك. هنا راه كيجيكم ريزيدون بيرمانون مقيم دائم بحالك بحال المواطن الا التصويت والباسبور. ما عندكش حق من بعد 3 سنين يعني ما نفس حقوق يعني ليزالوكاسيون فاميليال لي زاد لي بورس لي بري كاع داكشي على بالك من حقك. هذا هو الفرق بين واحد بيرمي دو ترافاي ما عندوش حق في هذه الامور كلها. كاين واحد دي كونديسيون. باش ما نطولش عليكم شوفوها هم كلهم بلي كود سي ام بي. حنا في اريما الا جبتي في لوطو ايفالياسيون هادشي قدم راهم كيقلبوا، وهذه هي الموجه كنتكلم عليها. شكرا لكم والى اللقاء.